سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. كنتمنى تكونوا لاباس، صحتكم لاباس، اموركم هانيه. اليوم باش نشارك معكم التقديه ديال الشهر واشنو خديت. المهم نبداو ان شاء الله بالدقيق هو الاول. كيف ما قلت لكم نبداو بالدقيق هو الاول. خديت 10 كيلو ديال السميده الرقيقه. كيف ما شفتوا خديت 10 كيلو. خديت هاد الماركه، يعني عمرني ما جربتها. مزيه يعني طاليه وقال لي راه زوينه. المهم نجربها ونقول لكم. وخديت خنشه ديال وليمه اللي ديما كناخذ. كيف ما شفتوا ب 1960 زوينه، يعني بيضه وزوينه. ونشارك معكم بسم الله ان شاء الله التقديه. اشنو تقديت؟ تقديت الحليب اللي ضروري عندي في رمضان. كيف ما شفتوا خديت هاد السطله ب 3400. خديت هاد السطله ب 3400 ريال البنات. وخديت الزبده اللي خديت كيف ما شفتوا فيها شحال فيها هذه فيها 2 كيلو ونص. خديناها وقسمتها انا وماما، يعني كيلو رابعه جات الواحد. هكا نبغي نصايب بها هكا شيوات في رمضان. المهم كيلو رابعه البنات. هذه بشحال خديناها؟ المهم كيلو ورابعه تقام عليا بشي 15 بشي 1400. كيلو رابعه تقام عليا ب 1400. وخديت السنيده اللي مهمه. المهم هاد 2 باكيات غيقدوني. انا كنستهلك السنيده بزاف. هاد 2 باكيات غاديين في السنيده. المهم كيف ما قلت لكم 2 باكيات تاع السنيده. خديت كيلو ديال الروز كلاصي كيف ما شفتوا. خديت كيلو كنبغي ندير بها السلطه ولا كيعجبني. خديت كيلو. خديت نص كيلو تاع العدس ونص كيلو تاع الحمص. نص كيلو تاع العدس ونص كيلو تاع الحمص هادو قاعديني. خديت نص كيلو تاع الشوفان ها هو. خديت حتى هو نص كيلو. خديت هاد الباكيه تاع صابلي، هاد البيمو صابلي كنستهلكو بزاف بزاف. كنصايب بيه هكا لي طارط ولا كيعجبني وهكا للدراري. هذه فيها 60 حبه. هذه فيها 60. المهم خديتها ما وصلش 50 درهم. خديتها ب 49 درهم. بحال فيها 12 زايدين برومو. خديت 2 باكيات تاع اتاي. المهم حنا ما كنشربوش اتاي بزاف في رمضان. خديت 2. وخديت 2 باكيات تاع السكر يعني قاديني. خديت 2. المهم هاد اتاي كناخذو ب 250. وخلاص السكر راكم عارفين الثمن. يعني هادو خديتهم ب 120 هكا من الهري. المهم شي حاجه من الهري وشي حاجه من المرجان. هذه خديتها 110 ريال الوحده. خديت 2. خديت هذه ب9 دراهم من المرجان وخديت هذه ب10 دراهم. المهم قشده طريه بحال كيف ما قلت لكم هذه ب10 دراهم وهذه ب9 دراهم من المرجان. وخديت نص كيلو تاع الكوك. خديت هاد السلوفان خديته ب 25 درهم. خديت 5 تاع الزيت. خديتها ب 1200 ب 60 درهم. خديت الطون. خديت هادو 3. خديت هادي وهادو. خديت وحده تاع مطيشه. هادي ب 15 درهم فيها 3 وهادي ب 18 درهم. هادي ب 15 درهم 3. خديت هادو. المهم هادو راه يقدوني ان شاء الله. ما عرفتش قلت لكم الكوك. خديت نص كيلو الكوك ميدم ب 20 درهم.
كنبغي هكا نرشو على شي هكا كيكه ولا خديت هادي ب5 دراهم هكا. ولا بغيت غير ندهن طاوه ولا سميتو ولا بغيت نصايب شي حديوه خديت هادي ب5 دراهم. خديت رابعه ديال اللوز افيلي، اللوز افيلي ب30 درهم. خديت رابعه تاع الكاوكاو ب 250 ريال. وخديت هنا الزرجلان الابيض، خديت رابعه حتى هي ب 250 يعني ب 250 ريال، ما عرفتش نقولها بالدرهم. خديت هاد الفرماج ب 45 درهم من المرجان كيري، عاطين معاه هكا كتاب ديال الوصفات. عاطين معاه الكتيب. المهم تنقلبوا ونشوف. المهم عاطين معاه جوج كتوبه، عاطين معاه هذا وهذا. شنو تاني؟ خديت قرعه نسكافي ب 14 درهم، هاد صغيره. وخديت هاد الليليه خديت غير وحده خديت هنا البافو واحد 5 دراهم تاع البافو. خلاص خديت الفلو، كنستاهلكو بزاف الفلو هاد ديال نكهه الكراميل، كنصايب بها واحد الحليوه ان شاء الله غدا نشاركها معكم. وديال الفريز وديال الفاني كنصايب بهم واحد الطارت كتجي واعره ان شاء الله غدا نشاركها معكم. المهم خديت غير النكهه ديال الفريز وتاع الفاني وديال الكراميل، صافي هادشي اللي خديت. الفاني. وخديت هادي هكا خلاص راه يعني مخلطه يعني فيها ديال الكراميل وديال الموز ديال الفاني والفريز، وهادو لداخل يعني ما عرفتش شتوهاش نكهه الشوكولات. المهم خديت هادي ب9 دراهم وهادو ب3 دراهم ونص يعني ب70 ريال. خديت الدامتي تاع السمن، كتعجبني، كنديرها في النصايب في الحريره في كل شيء كتعجبني وفيها ريحه السمن يعني زوينه. خديت هادي. المهم هادي وقيله ب 25 درهم. خديت هادي كبيره ب 25 درهم. خديت هادي ديال الزعفران، هادي شحال دايره والله ما عرفت، هادي شي 4 دراهم يعني ما واصلاتش 4 دراهم البنات. ونحيد هادشي. خديت المايونيز، خديت هاد القرعه صغيره هادي شي 260 البنات. خديت مطيشه ب 15 درهم هاد ديليسيا كيف ما شفتوا. خديت 2 قراعي. المهم الحريره وبيتزا وسميتو خديت 2. المهم راهم كافياني. خديت الموتزاريلا، هذه خديتها ب 860 يعني 46 درهم. هاد الماركه خديتها ب 46 درهم ومجربه راه غزاله البنات، غير خذوها. وخديت هذه ب 50 درهم، خديت يعني 2 كيلو. انا ديما يعني ابار المهم رمضان كناخذ هاد الموتزاريلا، ديما كناخذ 2، ديما كنشاركها معكم. يعني الشهر انا شنو زايد عندي هاد الشهر؟ زايده عندي سطله تاع نيدو، وزايد عندي شي حاجه خفيفه. خديت وهذه حتى هي ماما فاش كناخذها يعني خديتها ب 2700 ريال حتى هي زايده عندي. زايد عندي سطل تاع نيدو وهذا الفرماج. صافي يعني ما زايداش عندي بزاف الحوايج. كيف ما قلت لكم خديتها ب 2700 يعني 165 درهم. لا 2700 135 درهم. 135 درهم. هذه خلاص راه كناخذها ب 10 دراهم. هاد الشوكولات كيعجبني هكا الكرواسه ولا كناخذها ب 10 دراهم. هذه هذيك لكم 10 دراهم. خديت كاوكاو ناويه ندير به البرايوات وجاني العكز، ما عرفتش واش غندير البرايوات ولا لا. خديت كيلو كاوكاو هكا مفسخ
وخديت هاد العصير ديال عصير ديال هكا ديال الحامض. خديت هادي دايره شي 7 دراهم. خديت هاد جوج كويسات ب 13 درهم، 260 الواحد. عجبوني وفيهم هكا الا بغيتي تعصري فيهم هاد 260 13 درهم من البنات الواحد. خديتهم هادو من المرجان ب 13 درهم. خديت الزيتون، خديت هاد الكحل وخديت هذا. خديت شويه الهريسه، خديت هاد الريب خديتوها للدراري. خديت هادي شحال دايره نتسناو نتفكر، يعني دايره 18 ونص. دايره 18 ونص، واصلاش 20 درهم. شنو فيها جوج خميرات، جوج خميره، فيها جوج خميره وفيها وحده كاكاو ووحده فاني. وحده كاكاو ووحده فاني، جوج خميرات. وعاطين معاها هاد الكتيب هذا، عاطينو معاها هاك حيديان. وزدت هادو، خديت وحده هكا. المهم انا كنستهلك الخميره بزاف ومازال. المهم كنا واصلين. المهم ما قلتش صافي كيف ما قلت لكم. خديت هادي ديال الكلاص، هادي ب 13 درهم. نحيد هادشي اللي وريتكم. خديت قرعه اوني. خديت غير هادي، كناخذ غير هاد الصغيره كتسالي وكنجيب وحده. هادو اللي لقيت فيهم بروموسيون بجوج ب20 درهم، بجوجهم ب20 درهم. وخديت صابون الطبس، خديت هذا ربعه والله ما عرفت شي 15 درهم. هادو 15 درهم. خديت كوبيل هكا الدراري كيبغيو يديروا مع الحليب. خديت هادي ب 25 درهم. وخديت هادي ب 18 درهم. كريم شونتيو باكيه صغيره، باكيه كبيره كريم يعني كريم باتيسري. خديت باكيه كبيره. قلت لكم الكاكاو. خديت 2 كيلو تاع السميد. انا واخا رمضان يعني من الجمعه للجمعه كنفور، واخا غير شويه كنفور. خديت هاد 2 كيلو تاع السميد وكنبغي ندير الحرشه. خديت 2 كيلو تاع السميد. وخديت هاد الشعريه الصينيه، خديت جوج. خديت هادي وهادي، المهم هادي ب 15 هادي ب 20. خديت هاد الجوج. خديت خنشه ديال الفينو ديال 5 كيلو. السميد خديت 10 كيلو والفينو خديت 5 كيلو. خديت هاد العنبر، كيف ما شفتوا العنبر راني مجربه وديما كنجربها يعني راه غزاله. واشنو تاني اشنو خديت؟ خديت كيف ما قلت لكم 10 كيلو ديال السميد رقيق. وخديت هذاك الفينو خديت غير 5 كيلو. وخديت هذه اللي زوينه. المهم غنفرغ يعني فين نوريكم. طيب هادو كتكون في اتاكادو، المهم ايكيا، وكيعجبوني كتشتهم عند ناديه من وصفات من مطبخي. كيف ما قلت لكم شفتهم عند ناديه من وصفات من مطبخي وعجبوني. وكنمشي للمرجان ما تلقاهمش. اليوم مشيت لقيتهم دايره 58 درهم. هاد السيري داير 85 درهم، يعني فيه هاد شوبينات هكا من الكبير حتى الصغير. عجبوني وكنت بغيتهم ما لقيتهمش. المهم انا نفتحهم معاكم. يا مازال يلا بقى ما فتحتهم حتى شي حاجه. زوينين يعني كيف ما شفتوا، وحتى البلاستيك ديالهم زوين وصحي. نتوما المهم هذه فيها جوج، يعني كل حيدها كل حجم فيه جوج. هادو جوج. هاد الكبار هما فيهم جوج.
المهم زوينين. المهم الا مشيتو للمرجان خذوهم، راه زوينين، انا عجبوني هكا نستعملوا فيهم الحاجه. انا بان ليا الزرق في الكرتونه وبغيت الزرق، هزيت على اساس انني غنهزيت الزرق، ولكن ملي جيت للدار لقيت غير الاحمر. صافي ماشي مشكل. صافي انا دابا غنرتب فيهم هذاك الطقديه اللي خديت، ندير الكاكاو وسميتو، ندير فيهم الكاكاو. صافي البنات هما هادو زوينين عمليين. ما عرفتش تقولوا لي واش رخاص ولا هذاك هو الثمن ديالهم. انا جاوني جوج. المهم كيف ما شفتوا زوينين هما، يعني كاين جوج من هذا الحجم وجوج من هذا الحجم. قلتلكمش هاد الفلفله. المهم راه انت قلت لكم بسلامه. هادي خديت غير الصفرة هنايا، هنا خديتها هنا خديتها لقيتها في المرجان رخيصه كيف ما شفتوا. هذه خديتها ب6 دراهم وقيل، والخيار اللي خديته 120 وفي المرجان لقيته ب2 دراهم. هاتهم كيلو ب2 دراهم. ها 2 دراهم. هذا اكثر من كيلو ب10 دراهم تاع الفلفله. يعني المرجان فيه برومو غزال البنات. صافي البنات، هي دي التقضيه ديال نهار اليوم. كنتمنى باش تعجبكم. كنتمنى يعني نكون فدتكم بشي حاجه. ما عليا الا نقول لكم بسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو جديد، ويعني في روتين جديد. مخشاي ما غيكونوا ان شاء الله روتينات وش لا ما يدار في هاد العواشر. نبغي نقول لكم راني كنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم، وبسلامه عليكم، وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. ويعني انا بغيت نعطيكم هكا غير فكره، يعني مني انا وجبت. يعني كنمشي هكا كنمشي للهري ولا سميتو، كنتلف، خاصني نكتب ورقه في الدار اللي نمشي. يعني كنتلف شي كنجيبو شي ما كنجيبوش، وشحال من حاجه كتنسى عليا، وتا كنجي للدار وكنتفكرها. داكشي علاش قلت نشارك معكم. يعني نشارك معكم المشتريات ديالي والتقضيه ديالي، لا على ولا حسن، يعني نفيدكم بشي حاجه. البنات قتلوني حلاقا. يلا بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو جديد وفي روتين جديد. خليت لكم الراحه راكم في القلب، يعني بلا ما نطول عليكم راكم في القلب. يلا بوسه كبيره ليكم. برك العواشر، برك العواشر، برك العواشر.